بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنة وحضراتكم بخير. حبيت أشارك معاكم المقطع الصغير ده، يا رب أتمنى أن يكون ينال إعجابكم. النهاردة تاني يوم من أيام الشهر الكريم، شهر رجب. أسأل الله العلي القدير أن يبارك لنا في رجب وشعبان ويبلغنا جميعا يا رب اللهم صيام رمضان. أتمنى أن المقطع يعجبك. يا عاشقين النبي أنا منكم زعلان، يا عاشقين النبي أنا منكم زعلان، بقى يبقى سيدكم النبي وربكم الرحمن ورزقكم في السماء وعندكم رمضان أجمل شهور السنة، وتهجروا القرآن وتقصروا في الصلاة وتفرطوا في الصيام، وجدكم المصطفى كان فيه يقوم ما ينام، مع إنه هو النبي وحضرتك كسلان.